السلام عليكم خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله. كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ ان شاء الله تكونوا راكم بخير وهانين ومهنين. المهم الحباب ديالي، اليوم جيت ندير معكم واحد الطاجين بالدجاج، طاجين حلو مالح كيجي غزال ما شاء الله تبارك الرحمن. هانتوما معايا الحباب ديالي، تابعوني في هذا الطاجين الرائع ان شاء الله، ونتمنى من الله عز وجل ان يعجبكم وتجربوه، علاش لا. بالنسبة لهذا الطاجين انا درت فيه الدجاج، نتوما تقدروا ديروا اللحم الا بغيتو، كيجي باللحم وكيجي بالدجاج. هذا هو الدجاج ديالنا، ها هو راه كلشي باين هنا في الطاجين. المهم خوتي خواتاتي العزاز، غادي نديروا الزيت هكذا، تقدروا ديروا فيه الزيت البلدية، انا ما تسالات ليا، تقدروا ديروا فيه الزيت البلدية، انا درت الزيت العادية. المهم بالنسبة للعطريه يا البنات، راح نتوما معايا ان شاء الله. بالنسبة للعطريه ها هو غنديروا فيها السكينجبير ان شاء الله يكون كلشي واضح وباين. هانتوما البنات، ها هي معلقه ديال السكينجبير صغيرة، هانتوما حبابي ها هي خرقوم عرق، ها هو البنات معلقه الخرقوم عرق. غادي ندير واحد نص معلقه ديال الابزار، الابزار تيكون على حساب يكون حار، ما تجيش ديروا معلقه، ها هي نص معلقه ديال الابزار. غادي نديروا واحد شوية ديال التحميره، ماشي بزاف، باش كتعطينا غير اللون في هذا الطاجين، كيجي رائع ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. المهم الغزالات ديالي مليحة، معلقه صغيرة ديال الملحة، الملحة ديروا على حساب الذوق وصافي. ها هي الملحة. هاد الطاجين راه كيجي مالح حلو، كيجي رائع الجمال. غادي نديروا فيها واحد المعلقة ديال السمن البلدية، ها هي. انا السمن كنت مصايباه يلا كيف وصل، يلا كيف حرار. المهم هذا ها هي السمينه شفتوها بلديه مصايبه على الليد. غادي نديروا واحد جوج ضامات ديال الزعفران، اللي عنده الزعفران شعره يدير الزعفران شعره، انا ما عنديش غادي ندير غير الضامات. حتى الضويمات راه كيجيو زوينين. واحد جوج دريسات ديال الثومه ها هما البنات. ديروا هاد الطاجين وتبعوه هكذا بالتفاصيل، والله الا غيجيكم رائع. صافي انا طلع ليا مسمن في راسي والبريوات وداك الشيء كلشي طلع لي في الراس، ما تشهيت غير طاجين والله العظيم. المهم البنات هاد الشيء غادي نكبوا عليه واحد الكويس ديال الماء، ها هو نتوما معانا، نتوما هانتوما البنات ها كويس ديال الماء، وغادي نردوه يتقلى مزيان ان شاء الله. هاد الطاجين السوسي راه كيجي مالح حلو، وان شاء الله ملي غادي يتقلى مزيان باذن الله غادي نسلو عليه البصله. ها هي البصله مدورة قطعتها دواور، وغادي نديرو فيه البرقوق والمشماش، هذا كيجي مالح حلو البنات. شفتوا ها هو، شفتوا البرقوق ونديرو فيه المشماش، وغادي نديرو فيه الزبيب. انا الزبيب هنا درتو في الماء باش يتنفخ شي شوية ان شاء الله يكون باين لكم، ونديرو فيه الزيتون ها هو بالعظم. المهم هذا الطاجين مالح حلو كيجي رائع الجمال، ان شاء الله نتمنى لكم انكم تجربوه. المهم البنات هانتوما معايا غادي نردو فوق البوطه حتى نجي يتقلى مزيان هذاك الدجاج ويدخل فيه داك التوابل ديالو، وديك الساعة حنا غادي نزيدو عليه قزبر ومعدنوس، ها هو القزبر ومعدنوس، ونزيدو عليه البصله مدورة من الفوق، عاد نديرو عليه داك المشماش والبرقوق والزبيب واللوز، ومني غادي يطيب غادي نزوقوه باللوز ان شاء الله. هانتوما معنا كبيدات الغزالات ديالي، الطاجين ديالنا ها هو كيطيب. المهم بالنسبة للدجاج ها هو تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن تحمر ولا من داك الشيء، كنجي نديرو عليه هكذا القزبر والمعدنوس. بعد ما كنديرو القزبر والمعدنوس البنات غادي نديرو البصله ديالنا، ها هي. هذا طاجين مالح حلو كيجي غزال كيحمق، كتاكليه حلو ومن طو مالح ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحبيب رسول الله تبارك الرحمن. هذا الطاجين راه رائع وجميل، واخا نضل نشكر لكم البنات والله ما نوفي حقه والله. لانني déjà كنديرو تيعجبني صراحه، كيجي غزال ما شاء الله. هذه هي البصله ديالنا، انا قطعتها دواور، نتوما قطعوها بالطريقة اللي بغيتو، تقدروا ديروها مشنفه، هذاك الشيء كيبقى اختيار ديالكم. مني غادي نديروا البصله غادي نجيو نديرو فوق منها الزبيبه البنات، ها هو تخضيره رائعة رائعة الجمال. هذا هو الفطور ديالنا اليوم. توحشت هذا الطويجين ملي دخل رمضان ما درتوش صراحة، توحشتو بزاف. بالنسبة للبرقوق ديالنا والمشمشه هو البنات راني غسلتهم برقوق ما شاء الله ريحته غزاله كتشهي فنيون، ان شاء الله يعجبكم يا ربي. والمشماش ديالنا ها هو، ايوا هذا هو الطاجين ديالنا. غادي ندير فوق منه الزيتون. كيف قلت لكم البنات هذا الطاجين راه مالح حلو، وان شاء الله ملي غادي يطيب نزوقوه باللوز. راه عندي اللوز، حيت شوية ديال اللوز عندي راه مسلوق ومقلي. هذا هو الطاجين ديالنا الكبيدات ديالي. دابا غادي نغطي عليه ان شاء الله ونخليه حتى وكان يطيب. ها هو راه كلشي باين وواضح، شفتوه ها هو باين البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. ان شاء الله نتوما معنا غادي نغطيو عليه حتى يطيب، نتلاقاو باش ان شاء الله نوريكم كيفاش جا الطاجين ديالنا. يلا السلام عليكم. المهم الغزالات ديالي هو هذا، انا بغيت نزومي لكم عليه باش تشوفوه مزيان. طاجين مالح حلو ما شاء الله. شوفوا البنات الحامض راه ما شداتش هي ديك اللقطة ديال الحامض، راه كيدار فيه حتى الحامض. ها هما الحويمضات شفتوهم، ها هما درت فيه الحامض ها هو، لانه طاجين مالح حلو. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وصلي على سيدنا محمد رسول الله، اللهم بارك وصلي وسلم على سيدنا محمد رسول الله. هذا هو الطاجين ديالنا جا غزال. ها هما les salades، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك وزد في ذلك. هو هذا الطاجين ديالنا اللي هنا. غادي نخليكم البنات، عافاكم الا ما ديروا لي partage ديروا j'aime. غادي نخليكم البنات اللي حدي هنا وغادي يسالي هذا الفيديو. ان شاء الله تجربوا هذا الطاجين مالح حلو وتردوا عليا كيف جاكم، راه رائع ورائع رائع. واخا نضل نوصف لكم ريحته ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك.